السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله تعالى. توجور في لا كونطابيليتي اناليتيك. هاد المره غادي ندويو على لا ميثود دو كو كومبلي. كيفما شفتو في لا فيديو اللي قبل حاولنا ندويو على لانتيغي ديال الكونطابيليتي اناليتيك، ولقينا على ان ميمكنش اننا نتخلاو على الكونطابيليتي اناليتيك، وان خصوصا الا كانت شركه صناعيه فهذا واجب يعني مهم بالنسبه ليا باش ناخذ واحد القرار، واحد المنتوج بشحال كيتقام عليا، باش ممكن انني نعرف بشحال الثمن غادي نبيعو. كيفما الا شفت راسي خاسر نقدر نحيدو، مثلا عندي 3 المنتوجات ولا 4 نكتفي فقط بالمنتوجات اللي كنحقق فيهم واحد الربح، والمنتوج اللي كنحقق فيه خساره كيفما نشوف، اما نشوف يعني كيفاش نقسم اللوكو ديالو، اما نشوف كيفاش انني نحيدو كاع ونبدلو بمنتوج اخر. فاليوم ان شاء الله غادي ندويو على لا ميثود دو كو كومبلي. ميثود دو كو كومبلي كيفما كتعرفوا على ان الكونطابيليتي اناليتيك كاين فيها لي كو كومبلي وكاينين لي كو بارسيال. ملي كنقولوا كلمه كومبلي هي شي حاجه كامله مكموله، الوغ كو بارسيال شي حاجه جزئيه. فبالتالي ملي غندويو على ميثود دو كو كومبلي غندويو على كاع لي شارج اللي كاينين كاملين بالنسبه لا كونطابيليتي جينيرال، هما اللي كنخدم بهم في الكونطابيليتي اناليتيك. فكناخدهم تال كال، كنقسم منهم دي شارج كيتسموا نون انكوربورابل، وكنزيد عليهم لي شارج اللي هما كنسميهم سوبليتيف كيوليو عندي لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. اللي ها هي لو شيما غادي، فهادي هي الشيما اللي كتبين لينا انه عندي لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك اللي هما كيساوي لي شارج كونطا جينيرال. كنحيد منهم لي شارج اللي مداخلينش في الكونطابيليتي، مكنخدمش بهم زعما في كونطا اناليتيك، كنزيد عليهم واحد لي شارج اللي مداخلينش في الكونطا جينيرال ولكن كنحتاجهم انايا في لي زاناليز ديالي ديال الكونطابيليتي اناليتيك، فكيوليو عندي لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. فوالا، دونك نرجعو توجور لا ميثود دو كو كومبلي. قلنا كتاخد ليا كاع لي شارج كاملين، مكتاخدهمش بارسيالمون، كتاخدهم كاملين. فكيفما كتعرفوا على ان لي شارج نقدروا نقسموهم جوج انواع، اما لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت. ملي كنقولوا شارج ديريكت نعطيكم مثال بسيط. وانا عندي واحد المنتوج غادي نصنعو، في الاول كنقول باغ اكزومبل غادي نصاوب دي شوميز. هاد لي شوميز الا قلتلك شنو هما لي شارج اللي كيدخلوا فيها، تقدر تقول لي مثلا الثوب باش كنصنع ديك الشوميز راه الا شريتو مثلا ب1000 درهم فعارف القيمه ديالو مباشره بشحال كيتقام عليا. فكنقول هادي سي اون شارج ديريكت خاصه بداك الشوميز، يعني الثوب ديال داك الشوميز. باغ كونطخ الا قلتلك داك الشوميز كيخدم فيها واحد السيد اللي هو بيرسونيل ديالك كيخيطها اكسيتيرا، ما كيخدمش غير عليها هي بوحدها، كيخدم على الشوميز وكيخدم على البونطالون وكيخدم على دوطخ شوز. داك السيد كياخد ان سالير، داك لو سالير كيدخل حتى هو في داك لوكو بشحال تقام عليك داك الشوميز. الا عطيناه مثلا هو 5000 درهم، شحال غتعطي الشوميز وشحال غتعطي البونطالون وشحال غتعطي جو سي با الجين مثلا كيخدم، يعني هاديك 5000 درهم كيفاش تقسمها على الشوميز والاخر اكسيتيرا. فهادي هي فاش كطرح لينا الاشكاليه كندويو على لي شارج انديريكت. صافي لي شارج انديريكت هما واحد لي شارج اللي عندهم علاقه بمجموعه من المنتوجات. واحد السيد خدام على هذا وهذا وهذا، 3 ديال لي برودوي، فانا ديك لا شارج ديالو خصني نقسم عليهم ب3. فهنا كتسمى سي اون شارج انديريكت. لي شارج اللي هما ديريكت كاين عندي لا ماتيير بروميير، عندي لا مان دوفر ديريكت. لاحظوا هنا لا مان دوفر ديريكت، واحد السيد خدام باغ اكزومبل على واحد لا شوميز غير بوحدها. جبت واحد السيد كيدير الكونفيكسيون كنعطيه غير يخدم غير على لا شوميز، ما كيعطيش ليا شي حاجه اخرى. فهنا نقدر نقول مثلا على ان الصالير ديالو كامل كيمشي داك لا شوميز، دونك سي اون شارج ديريكتومون ليي بلا شوميز. باغ كونطخ الا كان كيخدم عليهم ب3 على الشوميز بونطالون كتولي اون شارج انديريكت. وهادو امثله ديال لي شارج انديريكت. اونتروتيان ديال لي ماشين باغ اكزومبل، علاش اعتبرنا شارج انديريكت؟ باسكو ملي كنخدم بواحد لا ماشين ما كنخدمش فيها في ان سول برودوي، كنخدم بها بوغ 3 برودوي ولا 2 برودوي ولا 4 برودوي. دون سو كا هاديك لونتروتيان ديالها ولا اي حاجه عندها علاقه بها فهي كتدخل في جميع المنتوجات. يعني الثمن باش درت ديك لونتروتيان خصني ناخد منو شويه ندخلو في لوكو ديال الشوميز، شويه ندخلو في لوكو ديال البونطالون، شويه ندخلو في دوطخ ارتيكل ولا دوطخ برودوي. فهنا كندويو على سي اون شارج انديريكت. دابا الاشكاليه اللي كاينه في الكونطابيليتي اناليتيك ما كتكونش في لي شارج ديريكت، باسكو لي شارج ديريكت نقدر مثلا واحد المنتوج
بغيت نعرف القيمة ديالو إلا كانوا كاع لي شارج ديريكت ديالو غنشدهم نجمعهم، ولكن عندي الإشكالية هو أن هادوك لي شارج انديريكت بما أنهم كيستهدفوا مجموعة من المنتوجات فخصني كيفاش نعرف شحال القيمة ديال اللي غياخدها داك المنتوج من داك لي شارج انديريكت. فهنا ضروري على أنني ندوز من واحد المرحلة اللي كتسمى ديال لافيكتاسيون كتتم عبر دو زيتاب، كاينه ريبارتيسيون بريمير وكاينه ريبارتيسيون سكوندير. ريبارتيسيون بريمير شنو كتقول ليا؟ على انني كناخد كاع دي شارج اللي عندي كاملين اللي هما سميتهم انا دي شارج انديريكت، كنشدهم كنقسمهم على لي سيرفيس كاملين اللي عندي. مثلا عندي لي شارج انديريكت بحال اش عندي اللويي، هاد اللويي كاري واحد المحل راه كيستافدوا منه الناس اللي كيشريو ليا لي ماتيير، يعني سيرفيس اشا، الناس اللي كيصنعوا برودكسيون دير فيه اتوليي، الناس اللي كيبيعوا حتى هما داير تما واحد اللي هما لوكال اللي هما لي كوميرسيو باش كيبيعوا. فبالتالي داك اللويي شنو خصني ندير باش كتبان ليا ساهله؟ هو انني نقسمها على حساب كل سيرفيس، هذا غنعطيه شويه وهذا غنعطيه شويه وهذا غنعطيه شويه. هنا التقسيمه هي اللي غنشوفوها كتكون على ديال لي زونيتي دوفر. ça marche لي زونيتي دوفر. وغادي نشوفو مثال نعطيه لكم مسبقا، هو هذاك اللويي اللي بغيت نقسمو. انا شنو غادي نقول؟ مثلا الا كانت المساحه كامله ديال داك اللوكال اللي كاريه هي 500 متر، فالناس ديال لي زاشا واخدين 100 متر، والناس ديال البرودكسيون واخدين 200 متر، والناس كوميرسيال واخدين مثلا 200 متر. هاديك مثلا اللويي كنخلص ليه 5000 درهم، فغنقسمها على حساب المتراج، يعني غناخد المتراج كامل ديال اللوكال اللي هو 100 زائد 200 زائد 200 هو 500 متر، مثلا المساحة كاملة، وغناخد داك اللويي مثلا كاري ب5000 درهم نقسمها على 500 متر ونعطي لكل واحد مول 100 متر شحال غادي ياخد ديال لا شارج. صامارش مول 200 متر شحال غياخد ديال لا شارج، والسيرفيس مثلا كوميرسيال شحال غادي ياخد ديال لا شارج. فهاد التقسيمه ديال لي شارج اللي دوينا عليها كنقسموها على حساب لي سيرفيس. فهاد لي سيرفيس كيتسموا بمعنى اخر لي سونتر داناليز. لي سونتر داناليز كاينين فيهم جوج الانواع اللي هما اوكسيليار وكاينين اللي هما برينسيبو. دونك اللي هما اوكسيليار هما شي حاجه ثانويه، برينسيبو اللي هما اساسيين. باش تعقلوا عليهم سامبلومون سيكو لي سونتر برينسيبو كيكونوا ثلاثه هما: سونتر داشا، سونتر دو برودكسيون، سونتر دو ديستريبيسيون، اللي هما اصلا هما لي كو اللي غادي نحسبوهم باغ لا سويت. كاين ثلاثه ديال لي كو داشا، كو دو برودكسيون، كو دو ريفير. الوغ كو لي سونتر اوكسيليار هما لي سيرفيس ثانويين كيخدموا ليا على كيعاونوا لي سيرفيس اللي هما برينسيبو. مثلا عندك واحد السيرفيس سميتو اونتروتيان، يعني شنو كيدير لك؟ كيدير لك اونتروتيان ديال لي ماشين، يعني بحال كيعاون لو سيرفيس دو برودكسيون. باغ كونطخ عندك عاوتاني دوطخ اكزامبل سيرفيس ادمينستراسيون. ادمينستراسيون هما الناس اللي خدامين في الكونطابيليتي، اللي خدامين في الريسورس هيومان، اللي خدامين في الماركتينغ. هادو سو سون با دي سيرفيس برينسيبو، باسكو قلنا لي سيرفيس برينسيبو هما ثلاثه: الاشا والناس ديال البرودكسيون والناس ديال ليفريزون لي كوميرسيون. فهادوك الناس ديال الكونطابيليتي شنو كيديرو؟ هما كيقادوك الكونطابيليتي، كيقادوك بزاف د الحوايج، ولكن هما راهم ثانويين كيتسموا دي سيرفيس اوكسيليار. دونك هادو هما لي سونتر اللي كاينين. ابخي هاد لي سونتر تلاحظوا معايا على انه كيف ما قلت لكم هذا المصطلح ديال لي زونيتي دوفر. لي زونيتي دوفر هو ديك لا شارج اللي دوينا عليها قبيله غنقسمها على لي سيرفيس، كل سيرفيس شحال غادي ياخد، كيفاش غادي يتم التقسيم ديالها. التقسيم ديالها كيتم عن طريق هاد لي زونيتي دوفر. لي زونيتي دوفر كاينين لي زونيتي اللي هما فيزيك وكاينين لي زونيتي اللي هما مونيتير. مثلا انا نعطيكم اكزومبل سامبل. هاد لي زونيتي دوفر كيف ما قلت لكم على انه عندك واحد 3 سونتر اللي هما برينسيبو: ابروفيزيونمون، برودكسيون، ديستريبيسيون. هادو كتكون فيهم واحد لا شارج اللي هي جلوبال. هاديك لا شارج نتا خصك تقسمها، مثلا عندك 3 المنتوجات ولا 2 المنتوجات، فشحال غياخد منها كل منتوج. هادي كتسمى ريبارتيسيون سكوندير. باش تعرف كل منتوج شحال كياخد ضروري انك غادي تخدم بهاد لي زونيتي دوفر. مثلا عندك سيرفيس اشا كياخد لك من لي شارج كانت فيه واحد التوتال ديال 10000 درهم. ديك 10000 درهم عندك جوج منتوجات: منتوج
ارتيكل ا ومنتوج ارتيكل بي. نتا غتقدر تقسمهم على حساب شحال شريتي في داك الشهر. مثلا شريت في المنتوج ا قد ديال لا ماتيير بروميير، شريت مثلا ناخدوها يعني ناخدو اكزومبل سامبل، شريت 1000 درهم ديال السلعة من المنتوج ا، وشريت 2000 درهم من المنتوج ديال من لا ماتيير بروميير ديال المنتوج الثاني، فغادي نقسمها على حساب هاديك مول 2000 درهم غياخد الدوبل ديال هداك اللي شريت منه غير 1000 درهم. ça marche. la même chose بالنسبة عندي واحد لارتيكل، فعندي واحد المنتوج اللي كنصنعو، وهاد المنتوج مثلا كنصنع مثلا جوج منتوجات، المنتوج الاول كياخد ليا مثلا 100 ساعة من واحد لا ماشين، والمنتوج الثاني كياخد ليا 200 ساعة، فهداك مول 200 ساعة غادي نعطيه لا شارج كتر من داك ديال 100 ساعة. ماش دونك انا كيفاش كيكون عندي لي كالكول، كتكون عندي بهاد الطريقة هادي، كيكون عندي مثلا بور شاك سيرفيس عندي واحد لوكو كنكون ديجا خديتو، فكنقسمو على حساب داك لو نومبر ديال لي زونيتي دوفر. مثلا المنتوج الاول كياخد 100 ساعة، فنقسمو على 100 ساعة زائد المنتوج الثاني كياخد 200، فالمجموع ديال 100 زائد 200 هي 300، غناخد لوكو غنقسمو على 300 ساعة، وغيعطيني لوكو بوغ شاك اور، يعني شاك اور ماشين بشحال كتقام عليا الساعة. ملي غنبغي نحسب ديك الساعة بوغ لارتيكل الأولاني غنضربو في 100 ساعة، ولا بغيت نحسب في الارتيكل الثاني غادي نضربو في 200 ساعة. دونك فوالا هذا هو المصطلح ديال لي زونيتي دوفر. الا بغينا ندويو على لي زيتاب اللي عندي ديال لي كالكول ديال لوكو، كيفما شرحت لكم قبيله على ان اول حاجه كندوز منها هو لوكو داشا، كنقول بشحال تقام عليا داك المنتوج. فملي كندوي على لوكو داشا ما كندويش على لو بري بشحال شريت المنتوج باردون ديك الماتيير بروميير، وانما كندوي على التكلفه الاجماليه بشحال تقامت عليا في شريتها، زائد كنزيدو على لو كو دو برودكسيون، كنزيدو على كيلكو شارج كتعطيني لو كو دو برودكسيون، عاوتاني كنزيدو على كيلكو شارج كتعطيني لو كو دو روفيان. هنايا بالتفصيل كيكون عندي لو كو داشا شنو هو، مثلا واحد المنتوج شريتو ب10 دراهم، واحد الماتيير بروميير شريتها ب10 دراهم، كنزيد عليها واحد الدرهم ديال لي فخي اكسسوار، السيد مثلا اللي جاب ليا اللي هز ليا ديك السلعة ترونسبور، زائد لي شارج اخرين مثلا جبت واحد الناس الحمالة هزو ليا داك لا ماتيير حتى هي سي ان فخي اكسسوار، زائد لي شارج اللي كناخدو من الطابلو دو ريبارتيسيون اللي دوينا عليه توتالور ديال لا بارتي ديال لي شارج انديريكت. إلا دزنا لو كو دو برودكسيون، الكو دو برودكسيون كناخد لو كو داشا اللي كان عندي في الأول، كنزيد عليه لا مان دوفر ديريكت، كنزيد عليه لي شارج انديريكت. لا مان دوفر ديريكت كيكونو عاطينها ليا، يعني الناس اللي خدمو مباشرة في داك المنتوج، باش نقدر يكون عندي جوج منتوجات ولكن غيحددو ليا كل منتوج شحال عندو ديال لا مان دوفر. مثلا عندي الناس اللي كيخدمو على الشوميز والناس اللي كيخدمو على البونطالون. الناس اللي كيخدمو على الشوميز قالو ليا راه خدمو ليا 100 ساعة وكل ساعة تخلصو عليها درهم، دونك في التوتال هو خصهم ياخدو 100 درهم. نفس الشكل كندير إلا كان عندي منتوج خور بي، مثلا الناس اللي كيخدمو على البونطالون خدمو 200 ساعة وكل ساعة كيتخلصو فيها درهم، دونك شحال غاديين ياخدو 200 درهم. دونك هنا كنسميها مان دوفر ديريكت، عندها علاقة مباشرة بداك المنتوج اللي كنحسب ليه لو كو دو برودكسيون. باغ كونطخ لي شارج انديريكت ديما كيفما هنايا لي شارج انديريكت دابروفيزيونمون، لي شارج انديريكت دو برودكسيون كنرجع ليهم الطابلو دو ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت. وهذا غادي نشوفوه ان شاء الله في لا فيديو، نحاولو نديرو ليه فيديو خاص به ان شاء الله. باغ لا سويت عندي لو كو دو ديستريبيسيون، كناخد لو كو بشحال تقام عليا هاديك البرودكسيون، باردون لو كو دو ديستريبيسيون هنايا هو غير لي شارج اللي كانو عندي انايا، تقدروا تحيدوا هاد الكو دو ديستريبيسيون تخدموا غير بلو كو دو روفيان، تقولوا مثلا لو كو دو برودكسيون شحال تقام عليا داك المنتوج في الصناعة ديالو، زائد لي شارج اللي هما جاو من مورا البرودكسيون. بحالاش باش تليفري داك المنتوج خاصك دير ليه اشهار، ومن غير الاشهار كيخصك انك دير فواحد لو ترونسبور، خاصك دير ليه واحد لومبالاج، بزاف د الحوايج كيتسماو لو كو دو
ديستريبيسيون باش كيولي عندك المنتوج التكلفة النهائية ديالو اللي هي لو كو دو روفيان بشحال تقام عليك داك المنتوج. هنايا هادي شيما جلوبال كتلخص ليا هادشي ديال لي كو كاملين. عندي لي شارج اللي كيكونوا عندي في لاشا فيهم لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت، بجوجهم كيكونوا ليا لو كو داشا دي ماتيير اللي كنكون شريتهم اشتي، كندخلهم في لو ستوك مارش مباشرة كنزيد عليهم لي شارج دو برودكسيون، فكيولي عندي لو كو دو برودكسيون دي برودوي فابريكي. دونك لو كو دو برودكسيون دي برودوي فابريكي فيه لو كو داشا ديال لي ماتيير بروميير مارش زائد واحد لي شارج اللي يتزادو ديال لا برودكسيون. لاحظتو انه من هنا حتى لهنا يعني داخل هاد لابارتي كامل كيدوز حتى هو في لو ستوك. ملي كيدوز في لو ستوك كيولي عندي واحد الكو دو برودكسيون ديال لي برودوي اللي غادي نبيعهم، كيحددوا ليا هما في ليكزارسيس شحال غادي نبيع ديال في داك المنتوج، كنزيد عليه داك لي شارج باش نبيعو كيما شرحت لكم قبيله، يعني بوبليسيتي ديالو، التوزيع ديالو، اي حاجه ديال لي شارج كتسمى لي شارج ديريكت لي شارج انديريكت اللي كيتسموا لو كو دو ديستريبيسيون. كنزيد عليه الا كان عندي دوطخ شارج عاطينهم ليا كيتسموا لي فري جينيرو، فكيولي عندي هنايا لو كو دو روفيان دو برودوي فيني فوندو، صافي شحال تقام عليا داك المنتوج في النهاية ديال المطاف. دونك فوالا هادو هما لي كو. باغ لا سويت ان شاء الله غادي ندوزو لا ميثود دو كو بارسيال نحاولو اننا نديتايو فيها. نتمنى ان لا فيديو تكون عجباتكم، الى عجباتكم متنساوش تخليو لايك، بيان سور فو بارطاجي لا فيديو مع صحابكم. الى كانت دوطخ غومارك ولا كاينين دي بوين اللي عندكم فيهم دي كيسيون مزيان تخليهم في كومونتير. السلام عليكم ورحمة الله.